بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. في وصفة اليوم رايحين نديرو دجاج محمر في الكوكوطة مع روز ببنة المطاعم. هذا الدجاج يجيكم روعة روعة روعة، خير من اللي نشريوه من برا. قبل ما نبداو في الفيديو وفي طريقة التحضير، اول حاجة ما تنساوهاش الصلاة والسلام على رسول الله، وما تنساونيش بجام للفيديو، إعجاب للفيديو باش يوصل أكبر عدد من الناس. نبداو على بركة الله. عندنا لهنا أطراف تاع الدجاج، كل واحد واش يحب يدير، يحب يدير دجاجة كاملة، يحب يدير طرف هكذا، نتوما أحرار. أنا لهنا درت زوج فخاذ على حساب أفراد العيلة تاعي، ندير عليهم هكذا نص حبة تاع قارص نعصرها. وعندنا التوابل، التتبيله تاعنا واش عندنا فيها، عندنا فلفل اكحل، عندنا كزبر، زنجبيل، ملح، فلفل احمر، شويه تاع كمون، شويه تاع الكركم راح لي، توابل الدجاج او الشاورما، لا موطارد، الهريسه، والمكون السري اللي هو العسل، مغرفه تاع عسل. هذا هو السر اللي يخبيوه علينا توجور اصحاب المطاعم. هذا هو سر احمرار هذاك الدجاج، سر البنة ثاني في الدجاج، يمد بنة في الدجاج ويمدلو الاحمرار هذاك الباهي. لهنا نديرو تتبيله تاعنا على الدجاج. من الاحسن انكم تدخلوا هذيك التتبيله مليح بيديكم، وتكونوا دايرين له ثقوب هكذا باش التتبيله تدخل مليح في الدجاج كما راكم تشوفوا هكذا. من الاحسن انه هذا العمليه نديروها قبل كما نقولوا بساعتين ولا 3، نغطيو عليه ونخليوه يتشرب هذيك التتبيله. من جهه واحده اخرى جبت لهنا اناء، حطيت فيه كاس تاع ارز بسمتي. انا الارز البسمتي هذا شريته بالميزان مش ماركه ولا، درته في اناء، نصب عليه الماء. شوفوا هذا الماء الاول، هذا الماء الاول نسيحوه ما نخليوهش، نرميوه كما نقولوا. بيسك شوفوا كيفاش راهو ممكن يكون هكذا فيه غبره ولا ما لازمش ننقعوه في هذاك الماء، نعاودوا له الماء ونخليوه يتنقع مده. سمعنا درنا الدجاج منا والروز منا، ومن بعد نطيبوهم مع بعضه. بعد اللي تنقع لي مليح هذاك الدجاج وش تشرب مليح هذوك الدواوات التتبيله تاعو، في كوكوطه لهنا جبت شويه تاع زيت وشويه تاع زبده، خليتهم يسخنوا مليح على نار قويه شويه، وحطيت الدجاج تاعي لهنا يتحمر على لي دو كوتي، على الجهتين. لهنا المرحله الاولى انه نحمروه غير سما من الجهتين برك، مش رايح يطيب طول. تحمرنا على الجهه الاولى، نزيدو نخليوه يتحمر شويه على الجهه الثانيه. وهذيك التتبيله اللي قعدت لنا في الاناء تاعنا نضيفوا عليها نص فنجان تاع ماء. دوك تشوفوا معايا لهنا درت فصوص تاع ثوم كاملين، حبيت سما كاملين، ما حبيتش نديرو في التتبيله باش ما يتحرقش هكذا من بعد كي تتقلى. هاي التتبيله اللي قلت لكم ضفت لها نص فنجان تاع ماء، ونجي لهنا نصبها على لي كوتي من ما نكبوهاش طول على الدجاج تاعنا. وهذيك اللي راه في الكوكوطه ما تقولوليش راه تحرق ولا، بيسكو مش محروق، هذا مفعول تاع العسل هو اللي يدير هكذا سمي يخلي ثمثم صدقوني يجي واحد البنه فيه الدجاج هذا ما تامنوش عقلكم، والله غير خير من اللي نشريوه من برا. اللي نشريوه من برا يجي شايح، هذا بهذه الطريقه راهو يجيكم من الداخل روعه، ما يجيش شايح مره. من جهه اخرى جبت لهنا بوبيطه، درت فيها حبه بصله صغيرونه مع شويه زبده وشويه زيت، قليتها شوي. من بعد صفيت هذاك الروز، جبته وحطيته مع ذيك البصله والزبده، يزيد يتقلى هو ثاني شويه، نقليوه شويه هكذا. بزاف اللي طلبوا مني وصفه الروز، هذه اسهل طريقه، هذه اسهل وصفه.
نتوما قيسوا على ذلك، تحبوا ديروها بالخضار ديروها، تحبوا ديروها بالدجاج هكذا هو بالدجاج تقدروا، نتوما واش حبيتوا، بربي ان شاء الله مازالوا وصفات أرز ان شاء الله. لهنا اللي ما عندهاش البسمتي تقدر دير الفاير عادي. لهنا درت التوابل، درت شويه كزبر، شويه فلفل اكحل، وشويه كركم والملح طبعا. الكركم راهو يمدلو كو روعه كيما تاع برا صح يعني، يا هذه الطريقه تجي احسن يعني احسن بيسك مخدوم في الدار وكلش يجي بنين قراف يعني. اللي ما تحبش الكركم وما تحبش اللون هذا الاصفر تقدر تستغنى عليه يجيها ابيض. لهنا اللي عندها حبات هيل تقدر تدير، اللي عندها نجمة الارض تقدر تدير، انا كانت عندي نجمة الارض ونسيت نديرها معليش. نجيو للتمريق لهنا. الكل كيس تاع روز عندنا 2.5 كيس ماء، كيس روز ب2.5 كيس ماء، يعني كيلة تاع روز ب2.5 كيلات ماء. لهنا كي نشوفوها بدات تبقبق دير في ذوك الفقاعات نقصوا عليها النار مره ونخليو الروز تاعنا يتشرب في غرضه. هاي لكم لهنا بعد ما حليت الكوكوطه وحليت على الروز طابوا وقت فريت بريسك ميم با 20 مينوت كانوا واجدين في زوج. شوفوا الروز تاعي كيفاش يجي على حبه مفروز مفلفل كيما يقولوا. الا هنا نجيو ندريسيو البلا تاعنا، كل وحده كيف تحب تقدم البلا تاعها. انا حبيت برك ندير لهنا سيرسو هكذا باش يجي شكله باهي برك. لازم العين تاكل قبل الفم وانتوما كيما تحبوا. شوف الروز كيفاش يجي، انا لهنا حبيت برك باش تشوفوا الروز مليح بلي راهو ما يجي معجن، ما يجي يجي مفروز كل حبه وحدها. هاوليكم الدجاج المحمر تاعي في شكله النهائي. شوفوا كيفاش جا، الله يبارك، جا ما شاء الله روعه روعه. نتمنى ان شاء الله تجربوه، على بالي رايح يعجبكم ويعجب افراد العائله تاعكم. فرحوهم بهذا الدجاج خير من اللي روحوا نشريوه من برا. ما على بالناش كيفاش راهو مخدوم، كيفاش اسكو يغسلوه ما يغسلوهش، يتشوط ما يتشوط، ما على بالناش يعني. نديرو في داري احسن. شوفوا كيف قلت لكم ما يجيش ناشف، يجي شوفوا كيفاش راهو يجي روعه ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وصفه اليوم. وهاوليكم الراوس ثاني وتنال رضاكم وتجربوها ان شاء الله. ولي اول مره تدخل للقناه نقولها اشتركي حبيبتي وفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد، وما تنسيناش بجيم للفيديو. والى اللقاء حبيبتي في وصفه قادمه ان شاء الله.